مرحبا. أنا إسراء العميري، محامية وناشطة في مجال حقوق المرأة من دولة الكويت، وحاليا طالبة في جامعة فوردهام الأمريكية، وأحضر للماجستير في القانون الدولي والعدالة. بداية أحب أتطرق لمشروع ورقتي، وهو مشروع بدأ عام 2012 في دولة الكويت. أطلق برنامج الأمم المتحدة الإنمائي وبتمويل من الأمانة العامة للتخطيط والتنمية وبالشراكة مع الجمعية الثقافية الاجتماعية النسائية. مشروع ورقتي مشروع أطلق في 7 دول عربية، من ضمنها لبنان وتونس ومصر وفلسطين، وكانت الكويت هي الدولة الأولى والوحيدة إلى اليوم في دول مجلس التعاون الخليجي التي تبنت هذا المشروع. المشروع مثل ما ذكرت بدأ في عام 2012، وكان مكون من مجموعة محاميات كويتيات ذوات خبرة في مجال حقوق المرأة في الكويت، ونتج عنه 4 دراسات متخصصة في وضع المرأة. كانت الدراسة الأولى بعنوان حماية المرأة من العنف، وهي من إعدادي، ودراسة ثانية بعنوان تعزيز حقوق المرأة الاقتصادية، وهي من إعداد الأستاذة أسماء الغانم، والدراسة الثالثة دراسة حقوق المرأة في الأسرة والزواج، والدراسة الأخيرة كانت في حقوق المرأة في المواطنة والجنسية والمشاركة السياسية، من إعداد المحامية شيخة الشليبي. هذه الدراسات ال4 غطت كافة القوانين المتعلقة بالمرأة في هذه المجالات، وأطلقت جملة من التوصيات حول هذه الدراسات، سواء من حيث القوانين التي تحتاج لتعديل، القوانين التي تحتاج إلى إلغاء، والثغرات القانونية التي لا زالت تعاني منها المرأة. بالنسبة لقانون الأحوال الشخصية الكويتي، قانون الأحوال الشخصية الكويتية يعاني من ثغرات ومن مجموعة نصوص صراحة لا نقبل فيها في عام 2016، ولا نقبل أن تكون موجودة في القوانين الكويتية، لأنها سببت معضلات ومشاكل كثيرة للنساء. لكن للأسف الشديد غالبا ما يربط قانون الأحوال الشخصية بالدين ويربط بالشريعة، وهو للأسف حتى لو وافقنا على هذا الربط، وهو ربط غير موجود، يعني أو مفترض. ما دولة الكويت دولة، على الأقل أنا أتكلم عن دولة الكويت، دولة دستور وقانون ومؤسسات، وأغلب قوانيننا قوانين وضعية، فلا يجوز بداية التحجج بهذه الحجة. ثانياً، حتى لو وافقنا على فرض أن يتم الاستعانة ببعض النصوص الدينية والشرعية، وهذا نحن لا نمانع فيه، لأن أغلب سكان الكويت ينتمون للدين الإسلامي، لكن للأسف قانون الأحوال الشخصية تبنى، خلينا نقول، أكثر النصوص أصولية وأكثر النصوص تطرفاً. فلذلك نحن نأمل إلى أن يكون هناك شق مدني في قوانين الأحوال الشخصية، بالإضافة إلى تبني أكثر النصوص الشرعية تساهلاً وتسامحاً مع المرأة. خرج هذا المشروع بعدة توصيات، طبعاً كانت أغلبها مثل ما ذكرت مطالبة بتعديل القوانين أو بإضافة قوانين جديدة. مثال لذلك كانت من ضمن توصيات المشروع رفع السن الأدنى لانعقاد وتوثيق الزواج في دولة الكويت، لأن للأسف الشديد قانون الأحوال الشخصية لم ينص على سن أدنى لزواج الأنثى، وأطلق العنان لولي أمرها بتزويجها بمجرد بلوغها. فنحن طالبنا برفع سن صحة انعقاد الزواج وتوثيقه ل18 وفقا لاتفاقية حقوق الطفل التي صادقت الكويت عليها منذ زمن طويل. كذلك طالبنا بمشروع قانون يجرم العنف ضد المرأة داخل المنزل بشكل خاص وخارج المنزل يعني بشكل عام، كذلك بتجريم بنصوص قانونية تجرم التحرش الجنسي ضد المرأة في أماكن العمل. كذلك طالبنا بنص إضافة، عندنا نصوص تجرم طبعا التحرش الجنسي والاغتصاب، اغتصاب النساء في الأماكن العامة. طالبنا أن يتم إضافة الزوج
لهذا النص حتى نجرم الاغتصاب الزوجي. كذلك طالبنا بأيضا إلغاء المادة 153 من قانون الجزاء الكويتي، وهي للأسف التي تنظم ما يسمى عرفا بجرائم الشرف، وللأسف الشديد أغلب الدول العربية لا زالت تتبنى هذا القانون، وهو الذي يتساهل ويخفف من عقوبة قتل البنت أو الأخت أو الزوجة أو الأم من قبل زوجها أو والدها أو أخوها أو ابنها بحجة حفاظهم على الشرف، على شرف مزعوم. كذلك طالبنا بتوفير عون قانوني للنساء اللواتي يتوجهن للمحكمة في قضايا الأحوال الشخصية، لأن للأسف الشديد مثل ما شفنا واقعيا كثير من النساء يعانون من عدم إمكانية رفع دعاوى على أزواجهم أو محارمهم، لأن للأسف الشديد تكاليف رفع القضايا مرتفعة. وطالبنا بتوفير محامين لهم أسوة بالقضايا الجزائية التي تنتدب المحكمة للمتهمين فيها محامين في حال عدم تمكنهم من توفير محامين لأنفسهم. كذلك طالبنا بتوصية في إحدى التوصيات بضرورة إخطار الزوجة بزواج زوجها عليها، لأن للأسف الشديد أثبت الواقع أن كثير من الزوجات يتزوجون أزواجهم عليهم دون علمهم، وما لا تكتشف أن زوجها متزوج عليها إلا في حالة وفاته وفي حالات عند حصر الإرث. وطبعا هذا انتهاك شديد لكرامة المرأة. طبعا هذه كانت بعض من جملة توصيات كبيرة خرج فيها مشروع ورقتي، ولا زلنا نعمل على يعني محاولة إنفاذ عدد كبير منها. أعتقد أن أكثر العقبات التي تواجه نداءات ومطالبات تحسين وضع المرأة هي العادات والأعراف والنصوص الدينية المتطرفة والأصولية التي لا زال الكثير يرفض تطويرها أو تبني خطابات أكثر تسامحاً وأكثر إنسانية. لكن لأن لا زال هناك منظومة قيمية وموروثات تتحكم في عقول ليس القضاة فقط وليس المحامين بل المجتمع على إطلاقه. نتفق تماما أن لذلك القضاة بحاجة لتدريب من نوع خاص جدا، لأن هم والمحامين الأداة الأولى لمحاولة تعديل هذه المنظومة، بالإضافة طبعا إلى المشرعين في البرلمان.